بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. معكم الدكتور مهدي بلوجات، ودائما في دورة بائع صيدلي. اليوم إن شاء الله سنتكلم على أدوية السعال، ولكن في البداية يجب علينا أن نعرف ما هو السعال، وكيف يصنف السعال، وما هي أنواع السعال، ثم نتكلم عن الأدوية. كبداية، السعال يسميوه لاتو، باللغة الفرنسية السعال يسميوه لاتو. السعال هو عبارة عن ردة فعل طبيعية يقوم بها الجهاز التنفسي لإخراج الأجسام الغريبة والجراثيم. إذا من خلال هذا التعريف نجد أن السعال هو شيء مفيد للجسم، فمن خلاله يقوم جهازنا التنفسي بالدفاع عن نفسه من خلال إخراج أي جسم غريب يدخل الجهاز التنفسي أو الجراثيم. وبهذا لا نعرف أنه علينا أنه كل ما سعلنا كل ما أنه قدرنا نخرج الجراثيم. لهذا عادة الأمراض التنفسية تنتقل عن طريق السعال. لهذا كنصيحة لأي مريض دائما عليه أن يقوم بوضع كمامات عند السعال. لكن السعال هو صح جيد، ولكن مع الوقت عندما يستمر لفترات طويلة سيقوم بإتعاب الجهاز التنفسي ويقوم بضرر في الجهاز التنفسي. لهذا وأيضا يقوم بإزعاج. لهذا عادة عندما يذهب المريض إلى الطبيب يسأله سؤالين مهمين، ومن هنا نعرف من هذا السؤالين هذا نعرف كيف يصنف السعال. إذا السعال يصنف حسب المدة ويصنف حسب الإفرازات. يعني أنت كي تروح للطبيب يسقسيك يقول لك من قداش وأنت تسعل، يعني باش نعرفوا المدة اللي راك تسعل فيها. وأيضا نسألك هل السعال تاعك مسحوب ببلغم يعني ولا جاف. لهذا السعال يصنف حسب المدة إلى لاتو إيغو ولا السعال الحاد لاتو إيغو. وقتاش يكون أقل من 3 أسابيع. ثم الإنسان كي يسعى أسبوع أو أسبوعين أو 3 يبقى هنا يصنف مع السعال الحاد. وعادة الأمراض اللي تتبع للسعال الحاد كما أبسط مثال هو لا غريب أو أمراض الجهاز التنفسي العلوية، عادة تكون يتبعها لاتو إيغو أو السعال الحاد. عندما يستمر السعال ويفوق 3 أسابيع يسمى لاتو كرونيك أو السعال المزمن. يعني كيف باش نقولوا هذا المريض هذا راه عنده سعال مزمن، يعني راح يكون يسعى المدة اللي يسعى فيها هي أكثر من 3 أسابيع. أما التصنيف الثاني وهو الأكثر الذي راح نستعمله في الصيدلية هو الإفرازات. عن طريق الإفرازات عادة الإنسان كي يسعل كان ديفوا السعال يجي جاف، يعني الإنسان كي يسعل ما يديجاجي حتى حاجة. أما النوع الثاني هو أنه الإنسان كي يسعل يديجاجي الكراشة، يدير ليكسبيكتوراسيون، هذا كيسموه لاتو غراس. إذا على كملخص السعال يصنف حسب المدة إلا تو إيغو أقل من 3 أسابيع، ولاتو كرونيك أكثر من 3 أسابيع. وحسب الإفرازات عندنا لاتو ساش وعندنا لاتو غراس. لاتو ساش هو سعال عادة يتعب الجهاز التنفسي، لهذا عادة يجب إعطاء أدوية التي تقوم بإيقاف السعال. هذا الأدوية تسمى بليزونتي تيسوف، يعني الأدوية اللي نمدوهم للسعال الجاف اسميوهم ليزونتي تيسوف. ليزونتي تيسوف يعني عائلة الأدوية التي تقوم بعلاج السعال الجاف نسميهم ليزونتي تيسوف. أما الأدوية اللي نستعملوهم، عائلة الأدوية اللي نستعملوها لعلاج لاتو غراس، هذو يسميوهم لي زيكسبيكتورون، سميهم لي زيكسبيكتورون، لأنه عادة هذو يقوم بأنه يخليونا نزيدوا نسألوا أكثر ونديجاجوا البلغم. وأيضا كان من نوع آخر يسموهم لي ميكوليتيك. لي ميكوليتيك يعني يخدموا عادة على المخاط. إذن باختصار الأدوية التي تعطى للسعال الجاف اسميهم لي زونتي تيسوف، والأدوية اللي تمدوا للأدوية للسعال الرطب اسميهم لي زيكسبيكتورون. وهذا واش راح نتكلموا عليه.